تأخرت عليك؟ لا بس هيك مبسوط بالمنظر وبجنينتكم. ميرسي، بس سقعة عنا دايما هون بالليل. لا هلا بتبرد انت. خلص هلا بجيب جاكيت من البيت يا عمي. ما همي معود. ميرسي. خليها هيك على كتافك. Thank you. تفضل. ميرسي. كثير بحب اجي اقعد هون لحالي، خصوصي بالليل. رواق، ما في ضجة. I feel relaxed. قصدك انه مطرح مش شعبي يعني؟ قصدي انه ما في ضجة. ميرسي لليوم. ولو عشوب. هلا عرفت ليه هالقد بحبك رمزي. ليه عم تضحك؟ لا ماشي، بس تذكرت شغلة. شو؟ شي مشكل فتنا فيه مرة أنا ورمزي. عم تمزح مثل اليوم؟ يعني تقريبا. كرمال شو؟ كرمال وحدة بنت كانت موجودة مطرح ما نحن سهرانين، وضرب عينه عليها رمزي وثاقبت انه كانت مصاحبة وصاحبها موجود بنفس المطرح اللي سهران. وشو صار؟ شو بده يصير؟ هجم علينا صاحبها قد الخزانة بيطلع وبيلعب تايكواندو مدري جودو مدري شو، وهجم معه اصحابه واصحابه كمان على شكله يعني، وخبصت. حلو، اكلتوها قتلة مرتبة يعني. ايه بدك تقولي اكلناها قتلة، طب ما اكون كذاب اكلناها قتلة، بس نحن كمان ردينا، مش انه قعدنا ساكتين يعني. طيب والبنت شو عملت؟ شو بقى تعمل؟ صارت تصرخ وتجرب ترد صاحبها عني وعن رمزي شغلة. انا ورمزي قصة. حلو. يعني من نحن وصغار بنفوت مشكل نطلع من مشكل. طلعتوا مشكلجية. ايه خاصة انا كان خلقي ضيق ومشكلجي وعلاقتي براس طربوشة وايدي بتسبق تفكيري يعني، عرفتي كيف؟ Okay، لانه انا كنت مفكرة انه لسانك بيسبق تفكيرك، طلعت ايدك بتسبقهم كمان. بتحسن. عم تمسخري. عم بمزح. Anyway، هيدا نحكي بموضوع الشغل. ميرسي على كل شي عملته اليوم، وقفتك مع رمزي وجينيفر ومشكلة سينتيا. ما هيك عم تخجليني، أنا ما عملت شيء. أنت عملت كتير أشياء. طيب إذا هيك أنا صار لازم أمشي، ولا هلا بصيري مديونة لإلي كتير. في أسألك سؤال شوي خاص إذا ما في تقلي؟ أكيد. عن موضوع خطيبك وصاحبتك، لأنه شفتك بالسيارة كنت شوي مضايقة. أنا لإلي هذا الموضوع خلص من زمان، مش من اليوم. تعبت من علاقتي أنا وكريم، تعبت من كل هالخيانات المتكررة صراحة، وهلأ مع رفيقتي my best friend. تعبت من المشاكل اللي بيفتعلها دايما، والمشكل اللي عمله معك كمان أكتر شي عصبني. بس أنا ما حكيت شي. أنت ما حكيت شي، بس أنا عرفت. أنا عرفت إنه هو اللي عمله. احترمتك كثير بس قررت إنه ما تتشكى عليه. حسيت وقتها إنك عن جد إنسان شهم. لهيك رحت لعندك على البيت كان بدي أعتذر لك عنه. أنا كمان بدي أعتذر منك، يمكن زودت عليك شوي. طيب أنا صار لازم أمشي لأن تأخرت. بشوفك بكرة معي. Drive safely. Bye. شكيت. رحتوا فيها.